صباح الخير، كيفكم؟ يا ربي ان شاء الله تكونوا بخير، صبحتوا غاية. اليوم ان شاء الله رايحة ندير لهم فطور خفيف ظريف، خفيف ظريف ان شاء الله بربي. غادي ندير، قلت لكم ان شاء الله غادي ندير لهم فطور خفيف ظريف. غادي ندير لهم البيض مقلي بال thon. دوك نبداو نرابي حبه طوماطيش وحبيبه صغيرة تاع ثوم، نديرهم يتقلاو، نخليهم يطيبوا مليح مليح، ومن بعد نرجع معاكم في الشيلات. نخلوها تتقلى، نزيدو عليها وحده thon تتقلى معاها. شغل نخليهم شوية يطيبوا الشيلات، ماشي ثم تحطوا فوقها البيض، خلوها شوية ونديروا لها شوية حرور شوية ملح. هذا ما نديرو، شوية حرور شوية ملح. تنساوناش من ال j'aime وال partage و les commentaires شيرات، الله يحفظكم. خلوها طيب شوية ومن بعد نزيدو عليها البيض ونديرو les épices كما قلت لكم الشيرات. الشيرات شوفوا لي هنا الشيرات هنايا، دوك نزيد عليها البيض ونخلطها مليح مليح ونخليها تكمل طيابها في غرضها. نهفتو لها شوية الغاز باش يطيب لنا البيض مليح. نبغي البيض طايب مليح، ما نبغيش يقعد هكاك يسيل. المهم نخلوها هكا ونغلقو عليها دوك تتجمر وحدها، وبالصحه والهنا. واللي عندها فرماج تقدر تزيد فرماج، انا ماهوش متوفرني في الوقت الحالي. Voilà، ها هي la fin. دوك نذوقوها في رحبه ونشوفوها كي جات دايرة. من المقله الشيلات ما تضحكوا ما والو. بسم الله. كي بنينه وكي بنينه، هبال مثالي هبال. جربوها وردوا لي رايكم، ما تنساونيش من j'aime التعليقات، وشكرا لكم على المتابعة وعلى قضاء الاوقات الممتعة معايا. الى اللقاء، نتلاقاو غدوه ان شاء الله في وصفه جديدة. صباح الخير، كيفكم؟ يا ربي ان شاء الله تكونوا بخير، صبحتوا غاية. اليوم ان شاء الله رايحة ندير لهم فطور خفيف ظريف، خفيف ظريف ان شاء الله بربي. غادي ندير، قلت لكم ان شاء الله غادي ندير لهم فطور خفيف ظريف. غادي ندير لهم البيض مقلي بال thon. دوك نبداو نرابي حبه طوماطيش وحبيبه صغيرة تاع ثوم، نديرهم يتقلاو، نخليهم يطيبوا مليح مليح، ومن بعد نرجع معاكم في الشيلات. نخلوها تتقلى، نزيدو عليها وحده thon تتقلى معاها. شغل نخليهم شوية يطيبوا الشيلات، ماشي ثم تحطوا فوقها البيض، خلوها شوية ونديروا لها شوية حرور شوية ملح. هذا ما نديرو، شوية حرور شوية ملح. تنساوناش من ال j'aime وال partage و les commentaires شيرات، الله يحفظكم. خلوها طيب شوية ومن بعد نزيدو عليها البيض ونديرو les épices كما قلت لكم الشيلات. الشيلات شوفوا لي هنا الشيلات هنايا، دوك نزيد عليها البيض ونخلطها مليح مليح ونخليها تكمل طيابها في غرضها. نهفتو لها شوية الغاز باش يطيب لنا البيض مليح. نبغي البيض طايب مليح، ما نبغيش يقعد هكاك يسيل. المهم نخلوها هكا ونغلقو عليها دوك تتجمر وحدها، وبالصحه والهنا. واللي عندها فرماج تقدر تزيد فرماج، انا ماهوش متوفرني في الوقت الحالي. Voilà، ها هي la fin. راكم تلقوها في رحبه ونشوفوها كي جات دايرة من المقله. الشيلات ما تضحكوا ما والو. بسم الله. كي بنينه وكي بنينه، هبال متالي هبال. جربوها وردوا لي رايكم، ما تنساونيش من جنب التعليقات، وشكرا لكم على المتابعة وعلى قضاء الاوقات الممتعة معايا. الى اللقاء، نتلاقاو غدوه ان شاء الله في وصفه جديدة.